صبحكم الله بالخير أو مساكم الله بالخير، ويا هلا ويا مرحبا فيكم في بودكاست حياة ميمونة. أنا ميمونة اللي دايما تحاول تفهم الحياة، خصوصا يوم تحس إن كل شي فيها على شكل مسؤوليات بدون شرح ولا دليل استخدام، يعني حتى كتلوج ما فيه. موضوعنا اليوم من المواضيع اللي فيها حب، فيها طرافة، فيها دموع، فيها شوية نرفزة بعد. اليوم بنتكلم عن الأخت الكبيرة. نعم، هاي الإنسانة اللي دايما تشيل الحمل وتكون أول واحدة تواجه، بس نادر أحد يحن عليها أو يداريها مثل ما هي تداري الكل. يا جماعة، من أول ما تنولد الأخت للعودة خلاص تنكتب على يابهتها مسؤوليات، ما لها أول من آخر. يعني وهي عمرها 4 سنوات تلاقي يمها تقول لها: أوه شوفي أخوك لا يطيح، وإذا طاح من اللي يلام؟ الأخت العودة طبعا. كأنها مربية عيال وهي للحين ما تعرف تعد للعشرة. تخيلوا، ياهل تحب تلعب بالألعاب وفجأة تنقلب حياتها من ألعاب لحفاظات، ومن قصاص لقواطي الحليب، ومن الرسوم هدي أخوك لا تصرخين عليه. وتلاقونه هو اوريدي متعلبج بشعرها، ممتشعها تمتشع، مكفخها بعد. بس هون أخوك الصغير لازم تعطفين عليه، خليه يحترم نفسه. ومن هاللحظة تنحفر بذاكرتها ان الكل معتمد عليها، بس ما حد يسألها انتي شلونك. كل ما تكبر معاها صورة البنت العاقلة. انتي العودة لازم تتحملين، انتي قدوتهم، انتي لازم تفهمين، اذا سويتي ما بيسوون، لازم ما تصين هلا عشان هم ما يسوون. زين هي بعد تبي احد يفهمها؟ يعني حتى لو مرة عصبت: لا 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 عيب، انتي العودة شلون تصيحين قدام اليهال؟ تبين يضحكون عليك الحين؟ او اذا مرة ضحكت يعني بزيادة: شفيك انتي عودة استحالة وايد ما صرت تضحكين هاللون؟ يا جماعة. ترى آدمية هي في النهاية. يعني بالله عليكم، متى تضحك؟ متى تزعل؟ متى تكون إنسانة عادية؟ الضغط النفسي اللي تعيشه الأخت العودة مو سهل أبدا أبدا أبدا. 10 خطوط، 100 خط أحمر. تحاول دايما تكون عاقلة، مؤدبة، متحاملة، محترمة، بس أحيانا ودها تصرخ: أنا بعدني ياهل. تعالوا نضحك شوي، لأن ما في بيت إلا وصار فيها الموقف الكوميدي من وراء الأخت العودة. مثلا يوم الأهل يطلعون، من المسؤول؟ الأخت العودة. بس هل أحد يسمع كلامها؟ أكيد لا. تقول لهم لا تطلعون الحلاوة تاكلونها، يردون انتي مو بمنا. موقف ثاني، أخوها الصغير كسر مزهرية ولا أي شيء، منو اللي ينزاف؟ أكيد مو بأخوها، هي اللي تنلام أول واحدة. ليش ما شفتي أخوك؟ ليش هديتيه؟ ليش ما جيتي قلتي انه اكو قاعد ما يسمع الكلام؟ انتو هدينا ما تشوفونا زين. واذا صار شي حلو: اوه ما شاء الله، شوفي اخوك شلون ذكي، وهي واقفة يعني تطالع. زين اعطوني شوي من رصيد المجاملات والمديح ذي اللي تمدحونه يمين ويسار. ومع الوقت الأخت العودة تبدأ تستوعب، مو لأنها تحب تتحمل، بس لأن قلبها كبير، لأنها حنونة، لأنها فعليا صارت تعرف تفاصيل الكل من غير ما حد يعرف تفاصيلها. هي اللي تحفظ المواعيد، متى دواماتهم، متى يقعدون، متى يرقدون، شنو ياكلون، شنو ما ياكلون، وين يروحون، وين يجون، من اللي تأخر، من اللي دش، من اللي كل شيء، حرفيا كل شيء. وإذا في مشكلة أول من يستنجدون فيه هي الأخت العودة، السوبر هيرو هي مالتهم. بس أحيانا تحس إنها مو موجودة إلا كمنقذة، يعني مو كإنسانة تبي أحد يسندها شوي، يحتضنها، يقولها بس أوكي خلاص كفاية، يعني ارتاحي، انتي سويتي وايد أكثر من اللي لازم تسوينه، خلاص تشوفي حياتك. أكبر حب في الدنيا بس مزعج. هي تحبهم حب أعمى، تحب أهلها، تحب أخوانها، تحب خواتها، بس بعد تتملل، تلاقي روحها عصبت عليهم، بس أول من يمرض أحد منهم ركضت هي الأميمة. وإذا حد جرحهم وتقوم القيامة خلاص، بس هم يعصبون إذا قالت لهم كلمة زيادة، كلهم يقلبون عليها. أحيانا تحس كأنها
تمشي على شعره، من بين انها تكون حنونة ولا او انها هي مزعجة يعني. والمشكلة ما تقدر توقف لان قلبها دوم مربوط فيهم بحبل ما ينقص. هذا الحبل السري ذي اللي ما انقص. وكوني انا الاخت العودة، في اشياء انا ما قلتها حق اخواني وخواتي وامي، بس الحين بقولها لكم. خواتي، ترى مو غيرة لما اعصب عليكم. ها، انا ما انغار منكم لان انتوا قاعد تسوون شيء وانا ما اقدر اسويه، ولا لا لا، انا بس خايفة عليكم ازيد من اللزوم. واخواني، انا مو قاسية معاكم، انا بس تعبت من كثر ما احاول اكون قوية عشانكم، احسوا شوي. وامي، يما، انا احبك وايد وايد وايد، بس احيانا ابيك تعتبريني بنتك الصغيرة، مو بنتك اللي تشيل البيت، مو بنتك اللي لازم تعتمدين عليها، لا، اصغر واحدة. عرفتي شلون؟ انا ما اقدر اصير انتي واسوي اللي انتي سويتي كله. لو سمحتي طبطبي علي. طبطبي علي. احبك قد ما عيوني تحن لضحكة ابوي الله يرحمه، وقد ما قلبي يطمن وهو يسمع صوتك كل يوم، كل يوم. وهني نوصل لنهاية حلقتنا يا أحبابي. أكبر تحية من القلب لكل أخت عودة تسمعنا اليوم. انتي مو بس أخت، انتي ظهر، انتي حضن، انتي أمان، وأحيانا انتي أكثر واحدة تحتاج هالأشياء وما تطلبها. وإذا كنتوا أخوان أو خوات وعندكم أخت عودة، اليوم اخذوا دقيقة وقولوا لها شكرا، وتقدرين ترتاحين شوي بعد. وإذا أنتي أخت كبيرة، تذكري ترى مو لازم دايما تكونين قوية، خلي أحد يحتويك لو حتى بالكلام. كانت معاكم ميمونة من بودكاست حياة ميمونة، اللي دايما تحاول تفهم الناس وتقول لهم اخذوا نفس وخلوا قلوبكم تتنفس وياكم بعد. نشوفكم في الحلقة الجاية. يمكن أكون أقوى ويمكن أكون أحن، بس دايما بكون صادقة.